نعمل لهم adjustment limitation. يعني مش ده السبب اللي كونترا انديكيشنز، السبب هو الانست اوف اكشنز. طيب الحاجه الثانيه الفري لود ريديوسينج ايجنتس اللي هم الدايوريتكس، وكلكم عارفين اللازكس هو اشهر دايوريتكس، واللازكس ده صراحه نعمه من عند ربنا. يعني اللازكس ده في الاي سي يو بينقذ مواقف كتيره جدا، وفي الاي ار بينقذ مواقف كتيره، ونعمه من عند ربنا. والافتر لود ريديوسينج ايجنتس اهمهم الايس انهبيتور زي الكابتوبريل والانالوبريل، بس احنا ما بنستخدمش الانالوبريل كومنلي في الاطفال، بنستخدم الكابتوبريل. ممكن بقى ميديكيشن للكوز. انا اكتشفت بعد كده ان العيان ده روماتيك، العيان ده دايليتد كارديوميوباثي، العيان ده مايوكاردايتس، هحتاج اديله immunoglobulins، هحتاج اديله ستيرويدز لو هو في اكيوت روماتيك فيفر، هحتاج واتس ايفر حسب الايتيولوجي. ده اديتيف بيجي بعدين بعد ما اكون عملت ستابلايزيشن للبيشنت. الديجيتال زي ما كنا بنقول ما اقدرش اديها بالكارديوجينيك شوك. ليه؟ لانه هو ليه نارو ثيرابيوتيك رينج، الهاف لايف بتاعته 63 ساعه. This is bad عشان التوكسيسيتي اللي انتوا قلتوا عليها، والانيشال تايم او الافكت بعد 30 minutes، والبيج اي بي بيوصل 6 ساعات، واكشلي ما بيجيبش ريزلت الا بعد 12 ساعه في البيشنت. اوكي، الدراج انتر اكشن بتاعه كتير جدا. مع الكالسيوم بيزود التوكسيستي، مع الدايوريتكس بيقلل البوتاسيوم والمغنيسيوم وتزود التوكسيستي. التوكسيستي بتزيد، لو زادت ايه هي الساين اوف توكسيستي بتاعت الديجيتاليز؟ الديجيتاليز كان كوز اي نوع من انواع الاريزمياز، تمام؟ بس اهمهم ايه؟ لا الاريزمياز الفوميتنج ده امبورتنت ساينز. انا بقول ايه هي اهم انواع الاريزميا اللي بتحصل في الديجيتال. prolonged BR دي فيرست ساين على الديجيتال توكسيستي هي والفوميتنج طبعا. ايه كمان؟ اي حاجه في الاريزمياز ممكن تعملها ديجيتالز. اوكي طيب ساعتها اعمل سيرم ليفل، وده نورمال سيرم ليفل. عايزين نعمل الحته. ايه الحاجات الثانيه اللي ممكن احتاجها لو عندي كونجستيف هارت فيلير؟ بعد ما عملت الفلويد بالانس، ما اديته الايبيتروس، ما اديته بري لود وافتر لود ريديوسينج ايجنت، وعملت adjustment للإلكترولايتس. هل ساعات ممكن احتاج حاجه ثانيه؟ sometimes I need a CPAP or even mechanical ventilation علشان اقلل الفاسكولار ريزيستنس، واقدر ان انا استابلايز البيشنت. حد ليه اي سؤال لغايه دلوقتي؟ نو ما حدش جاب سيره الدوبامين. الدوبامين بنديه لو عندنا رينال افكشن، تمام؟ بنديه اهو، بنديه لو عندي رينال بروبلم، بدا يبقى فيه رينال شات داون، فبدي الدوبامين. لكن الدوبامين از نوت ان ايزي بروبلم. دلوقتي احنا بنريلاي على الميرينون. اوكي؟ في الاي سي يو بوست كارديك بيشن يوجوالي وي يوز ميرينون وابينفرين، لكن في الريجولار اي ار او الريجولار اي سي يوز بندي حاجه اسمها دوبامين دوبيتامين. اوكي، يوجوالي لما بنبدا بالدوبامين على اللو دوز 3 أو 5 كارينا، وليس للكارديك او للانيوتروب. احنا بس بندي الدوبيتامين على طول من 10 ل 15. مش سامعه اللي هو الدوبامين. عشان كده ما بنديهوش الا لو انا عندي بروبلم في الرينال فانكشنز، بس عشان يفتح لي الرينال فلو بس. لكن احنا دلوقتي ما حدش بيجيب سيره الدوبامين، احنا بنستخدم بس في حالات اللي جايه بكارديوجينيك شوك او سيفير كونجستيف هارت فيلير بنستخدم لهم ميرينون ودوبيتامين، دول ستيل كان بي يوز، لكن ما حدش بيستخدم الدوبامين خالص. ميرينون ده فازو ميرينون ده فازو دايليتور وافتر لود ريديوسينج ايجنت وانيتروبيك افكت، وما بيزودش الاكسجين كونسامشن بتاع الكاردياك ماسل. ذات واي اتس فيري جود. لا الدوز ده انا مش حافظاها ولا حد بيحفظ، لان دي كي جي انفيوجن جست بتبقى موجوده عندك في التكست في الاي سي يو بوك، وبتحط على طول والدواء. انما بس هحط ميرينون في البيدياتريك ايج او الانفنت هتطلع لك على الانترنت، لكن انا مش حافظاها.
لازم ده infusion لان الحاجات دي الهاف لايف بتاعتها is very short. That's why it's to be kept in infusion line. Okay? وغالبا central line. It's not a shot and you give it and go away. It's just something has to be infused and given to the patient all the time. لا انسى زمان خالص. اوكي؟ احنا ما عدناش بنستخدم الدوبامين، هو الدوبامين ستيل كان يوز بس اكتر الميرينول. لان الدوبامين ليه اريزموجينيك مش اريزموجينيك ليه تاكيتروبيك يعني بيزود الهارت ريت بطريقه عنيفه فبرضه ما بنحبش. اوكي؟ فاحنا دلوقتي لو ما عندكش available ميرينول which is not expensive بتدي الدوبامين من 10 ل 15 وبتمونيتور الهارت. اوكي اول كيس تخيلنا تكون كانت ايه اللي هو الولد اللي كان عنده شهرين بعد ما عملنا له ستابيلايزيشنز عملنا بقى ايكو لقينا ده ايه ده؟ حد عنده اي فكره عن الايكو كارديوجرافي؟ طيب ده الهارت اوكي ده رايت سايد ده الليفت سايد ده الاورتا ده الانترفنتريكولار سيبتم اوكي ازرق واحمر ملهاش علاقه بالاكسجينيتد والدي اكسجينيتد بلاد ازرق واحمر ليها علاقه بالدايركشن اوف ذا بلاد ان ذا هارت towards the probe اللي انا ماسكاه وحطاه على العيان. طيب البروب اللي انا ماسكاه وحطاه على العيان ده ريبريزنتيف في الصوره دي بتاعته ايه؟ شايفين الفي اللي تحت دي؟ اهو ده الفي الصفراء اللي تحت دي مكان البروب. اوكي؟ فكل ما هو جاي في الاتجاه ده يعني ناحيه البروب هيبان احمر، كل ما هو رايح عكس البروب هيبان ازرق، واحنا بناخد الكلام ده دايركشن رايح كده ولا رايح كده بنعرف منها دي رايت تو ليفت او ليفت تو رايت او اب اند داون وهكذا. اوكي؟ طيب في حاجه غريبه في الصوره دي ده اسمه ابيكال 5 تشامبر لاني شايفه رايت اتريوم ليفت اتريوم رايت فنتركل ليفت فنتركل وشايفه الاورتا فاسمه ابيكال واقفه على الايبكس يعني على النبل وشايفه 5 تشامبر من الهارت وده اسمه لونج اكسس قطع الهارت كده كده كأن الهارت مايل هو على جنبه وانا قطعاه لونجيتيودنالي كده. فشايفه ايه؟ شايفه حته من الرايت فنتركل وادي الليفت فنتركل وادي الميترال فالف وادي الليفت اتريوم وادي الاورتا وده الانترفنتريكال سيبتم. مش ملاحظين حاجه؟ ها؟ في سيبتال ديفكت في شنط اهي والشنط داخلها لون احمر وازرق مره كده ومره كده it means انها باي دايركشنال شنط. طيب يبقى دي ايه؟ العيان ده كان ايه؟ VSD it's a large VSD. طب العيان ده ليه جه وهو عنده شهرين؟ ليه ما جاش وهو عنده شهر؟ عشان مش البلمونري هايبرتنشن بنسميها عشان البلمونري فاسكولار ريزيستنس بتبقى لسه عاليه. اول ما يعدي الشهر الاولاني البلمونري فاسكولار ريزيستنس هتوطى فالبريشر سيستميك ريزيستنس هتعلى كومبيرد بالبلمونري ريزيستنس فالشنطه هتبقى ايه؟ left to right يبدا العيان يظهر عليه السيمبتومز التاكيبنيا والديفيكالتي ان فيلينج وهكذا. اوكي؟ يبقى العيان الاولاني ده كان large VSD presented with congestive heart failure. اوكي؟ طيب الكيس الثانيه الولد ال9 سنين اللي جاي بتاكيبنيا وتاكيكارديا ومانيوال ويزنج. اوكي؟ ما كانش عنده history of cardiac problem قبل كده. ايه ده؟ اللي عليه systolic apical murmur وقلنا ده mitral regurg. تمام؟ ايه ده؟ ده left ventricle. شايفين؟ ايه رأيكم في الكونتراكتيليتي؟ الهارت عمال يعمل ازاي؟ weak. شايفين؟ significantly dilated قد كده
لو شفنا العيان اللي قبل كده شايفين؟ contractility is good برغم ان العيان لسه في conscious heart failure بس لسه ما دخلناش في الستيج of cardiogenic shock فالعيان الcontractility is good when vigorous لكن ده شايفين؟ it's very poor لما الهارت is suddenly dilate و impaired function يبقى افكر في ايه؟ myocarditis okay acute myocarditis عملت لي ده this is the only differential diagnosis in this patient ليه بقى mitral ligation؟ لان الهارت لما بيكبر بيشد الانيلس بتاع الميترال فالف فبيحصل ان الدم يروح في الاذر دايركشنز ودي بتبقى حالات الميترال ligation العيان ده هعمل له ايه؟ العيان ده همانج از congestive heart failure يعني الفلويدز والانوتروبس والسبورت اللي انا هديه بس ده هديله immunoglobulins كمان لو هو جاي لي في الفيرست 2 weeks of the onset of the conditions عشان دي specific treatment for myocarditis وبتفرق جدا في البروجنوزس بتاعته. طيب هنا بقى another case 3 weeks old infant put by parent with difficulty breathing and feeding and this is his vital signs heart rate is 180 blood pressure 50 ومش قادره اقيس الدايستوليك مش قاري respiratory rate is 80 والتمبريتشر يعني عاديه history of physical examinations مفيش حاجه specific اوكي بس بعت له الفيتال ساين لقيت الهارت ريت بدات من 150 تبقى كام 30 ومفيش قاري بلاد بريشر العيان ده وطبعا كارديوجينيك شوك والعيان بلومينج العيان ده only one غير السي بي ار one medication هي اللي لازم ياخدها اللي هي no the life threatening condition no what you suspect عيان عنده اسبوعين بيدي ان هو مش قادر يتنفس ولا قادر يرضع وفجأة جاي لك كده بالبيكتشر اوف ا كارديوجينيك شوك تمام وطبعا سيروس البي دي اي يبقى ايه الميديكيشن اللي لازم اديها؟ اكسجين هقفلها بروستاجلاندين يبقى كارديوجينيك شوك or deterioration of a newborn ده indications for prostaglandin. Prostaglandin is a life-saving medication for these patients. Adrenaline is supportive if you need, just will increase the heart rate, but it will not open the duct. بالعكس هتعمل peripheral vascular reduction and will worsen the condition. Okay? So what are the duct-dependent lesions? Usually they present in the neonatal period. Usually ما بيبقاش عليهم في الاول clinical manifestations كتيره لان الضغط بتبقى شغاله في الاول كويس بس you have to suspect. They can be cyanotic الضغط dependent لو هم على right side زي pulmonary atresia او severe type of TAF في مليون حاجه ممكن يؤدوا الى حاجه اسمها obstructive shock وممكن يبقوا non cyanotic لو هم على left side يعني العيان مش cyanotic بس هو محتاج الضغط ليه؟ لان انا في قفله للسيستميك سيركيليشن على الليفت سايد او في قفله للبلمونري سيركيليشن على الرايت سايد. ايه هي الوصله الوحيده اللي بين الرايت والليفت اللي ربنا خالقها؟ هي البي تي. الاثنين اللي بيضحكوا المبسوطين قوي يا اما تضحكونا معاكم يا اما تتفضلوا مع السلامه. مفيش اي حاجه تضحك. لو انتوا مش فاهمين يا اما تسالوا اوكي يا اما لو فاهمين ومبسوطين قوي مش محتاجين تفضلوا وسيبوا الاماكن لحد محتاج. في something اسمه respect صح؟ اتفضلي بره يا دكتوره لو سمحت. حضرتك اتفضلي. اتفضلي خلاص. اتفضلي مش حضرتك عماله تضحكي ومبسوطه؟ طيب يا ريت نسمع باحترام. يبقوا يا اما على رايت سايد يا اما على ليفت سايد، اوكي؟
طيب عشان اعمل القصه دي يبقى انا محتاجه ايه؟ الدكت. يبقى التريتمنت الاونلي تريتمنت في القصه دي هي البروستاجلاندين. Acute decline in general condition of any ductal lesion, you need to open the duct, and opening the duct ملوش غير علاج واحد هو البروستاجلاندين. يبقى اي عيان يجيلي باكيوت مش اكيوت بنيونيتال ساينوزس وديتيريوريتد في الكونديشنز بتاعته من بيته لغايه ما جالك فيه الاي ار وانت مغمض من غير ما تعمل له حاجه، هتعمل له هايبر اوكسيا تيست. اذا didn't response على طول تديله البروستاجلاندين. الهايبر اوكسيا تيست ده التيست اللي بنعمله عشان نفرق اذا كانت كاردياك ولا بالمونري. اذا كانت كاردياك مش هيرسبوند، هقول اذا كانت كاردياك مش هيرسبوند للهايبر اوكسيا تيست وهيفضل العيان ساينوس. لو كانت بالمونري البيشنت will respond for hyperoxia test والاكسجينيشن بتاعه هيتحسن والساينوس بتاعه هيتحسن. يبقى لايف سيفنج ميديكيشن هنا از بروستاجلاندين. اوكي، والبروستاجلاندين الدوز بتاعته فاريبل، لكن بنديه الاول في الحالات السيفير ل 0.1، لكن الدوز ممكن يبدا من 0.05 لغايه 0.1 والماكسيمم دوز بتبقى ال 0.5 ونبدا نقلل. لسه هنجيله بالتفصيل. يبقى any infant في الفيرست ويك اوف لايف جاي بديكريت perfusion وجاي بهايبوتنشن واسيدوزس you have to be this is a candidate for prostaglandin infusion. The problem is prostaglandin is expensive medication, so it will not be easily available even in big hospitals, so you have to keep in mind that. المانجمنت طبعا echo is essential. Prostaglandin infusion, supportive measures. Will I give oxygen? لو patient in a cardiogenic shock, you will have to give oxygen, but after stabilization of the patient, don't give oxygen لأنه العيان بيحتاج الأكسجين. It close the duct, but you will need to keep the duct open. دي؟ Okay. سؤال ولا أنت عايزها تشوفها؟ Okay. طيب. Not every cyanosis is a cardiac cyanosis. في other causes للcyanosis? مش فاهم. طيب, what is the initial work rapidly that you do for a patient presenting to you with cyanosis? أولاً هتقيس saturation في الفور limbs. مهم في الفور limbs ليه؟ palpitations وحاجات تانية من الصعبة برضه، بس it's very important إننا نقيسه في الفور limbs. البالس اوكسيمتري بري وبوست دكتال، يعني الرايت upper limb والليفت lower limb is very important. والهايبر اوكسيا تيست. الهايبر اوكسيا تيست ده ان انا بدي 100% اكسجين بالاكسجين ماسك بالامبو باج، اوكي، for 10 minutes. تمام؟ usually مش لغايه 10 minutes، احنا بنقعده هنا 10 minutes بس، وهو usually for a few يعني 30 second ل 1 minute المفروض العيان يبدا يتحسن. بس احنا الماكسيمم هنا عندنا بنستخدمه for 10 minutes which is a long time. لو العيان ما تحسنش this is a cardiac patient. لو تحسن this is a pulmonary patient and you have to deal as a pulmonary condition. This is just 100% oxygen through an ambu and you will ambu back the patients and that's it. And you will keep measuring the pulse oximetry saturation and see the color of the patient. If he's improving, this is a pulmonary. If he's not improving, this is cardiac or hemoglobin problem or whatever. النيزل الفكرة كلها ان النيزل is okay, you can use the nasal, but sometimes الحالات دي احنا بنشوفها بيبقوا critical، يعني غالبا ده اللي بيستخدموه في obstetric department الدكتور اللي بيعمل resuscitation intubation or something. فعشان كده تدرج العرف على ان احنا نستخدم الامبو باك بس as a positive pressure، لكن usually you can use the nasal and it's equally effective. You will need to do an X-ray, of course, ABGs and ECG, and you have to initiate the therapy. Prostaglandin for any critical patients who will be compensated in the first week of life, or any case of neonatal cyanosis undiagnosed, you have to give prostaglandins. والدوز زي ما قلنا variable. Avoid oxygen when it is not necessary، لأنه الأكسجين بيقفل الضغط وأغلب العيانين دول ضغط dependent agents. So لا according degree of distress. لو أنت عيان في cardiogenic shock with severe congenital heart failure, you can give him some oxygen for some time.
بس العيان